لعنة الله على ملال القبح وملال الشر وملال الطغيان والفجور في طهران الظلم والضلالة والظلام. لعنة الله عليكم ليوم الدين، لعنة الله عليكم ليوم الدين. تخيل أيها الأخوان، رسالتي إلى كل عربي مسلم شريف: الضربات تأتينا من هذا الجار المجرم إلى منطقة سكنية مدنية. هذه منطقة سكنية مدنية، أشاهد وأسمع الانفجارات ودوي الانفجارات في وطني وفي خارطة وطني. أنا في رحاب منطقة مشرف السكنية، وهي منطقة سكنية مدنية في محافظة حولي في دولة الكويت، وهذه صفارات الإنذار تدوي والانفجارات تدوي في سماء وطني. هذه رسالتي إلى كل عربي مسلم شريف: شاهدوا بأم العين الفاحصة واشهدوا واسمعوا هذا الجرم الذي يضرب أطناب وطني وخارطة وطني. لعنة الله عليكم ليوم الدين أيها الفار المجوسي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. لكم أن تتخيلون صافرات الإنذار تدوي للمرة الرابعة على التوالي. انفجار كبير فوق سماء منطقة سكنية مدنية، أكرر منطقة سكنية مدنية، وهي منطقة مشرف السكنية في محافظة حولي. تضرب صواريخ الحقد والدمار والهلاك. لا يوجد فيها أي مؤسسة عسكرية أو قاعدة عسكرية كما يدعون في هذا الكذب الرخيص والسافل. شوف العالم، الكل خرج